اوه ما شاء الله، جاهزة لولو؟ إيه، اعمل كذا وكذا كذا. بتشترين وشو؟ له. من وين طيب؟ من الحلوى. اوه ما شاء الله حلو. بس لي حلويات. لا حلويات ممنوع. الله. حلويات ممنوع. الله. اقول لك ممنوع حلويات. الله. طيب خلاص يبغينا نمشي، شو نقول؟ بسم الله. توكلنا على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. على طول نزلنا ولولو خذت العربية. يلا لا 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 خذي كبيرة، هذه مربوطة. إيه خذي كبيرة، تعالوا تعالوا تعالوا. لولو متحمسة والله ما تدري ايش تاخذ. انكبنا هنا. لولو أول ما ندخل شو نقول؟ بتاخذ آيس كريم. مستحيل تاخذين آيس كريم حبيبتي. إيه آيس كريم. أوه شوف آيس كريم جديد هذا، شايفينه؟ متحمسة آيس كريم. تعالي لولو عشان نروح نجيب أغراض الماما، يلا. بعدين نشتري هذا. إيه بعدين نشتري هذا. لا ما نشتري آيس كريم، آيس كريم ما نشتري. لين وجع الحلق. إيه، وجع الحلق. أوه شوفوا حلويات هذه. شوف شوف شوف. إيه هذه اللي. أوه، شوف. يلا شوف. يلا. واو مرة حلوة، شايفينها؟ والله مرة حلوة. إيه، يلا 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 خلينا ناخذ حلاوة. أنا ما عدت وأجيب لها حلاوة. لا رجعي هذا ما يصح حلاوة. نبي حلاوة مصاص الثاني، تعالي يلا. أوه هذا بسكوت حلو والله، هذا بسكوت يعني حلو. وشو؟ لا هذا خليه. حلو توتو تحبه. تحبه؟ إيه. لا ما تحبه توتو، بس انتي تبينه ها؟ والله شوفوا شكله غريب، شايفين؟ شوفوا حلاوة على شكل umbrella صح؟ امسكي امسكي. شوف هذه umbrella حقت المطر صح؟ تقول rain rain صح؟ هذه حقت حقت توتو. انتبهي تطيح. خلاص خذي واحدة لتوتو وواحدة لك، يلا. ما أدري. ما تبينها؟ خذي نصيحة ترى حلو والله. مو حلو. خلاص أنا آخذ لكم، أنا باخذ لهم عشان ما يتهاوشوا. لا ما أبي أنا. لا خلاص الأنوس مو بلك، الأنوس. يلا تعالي نشوف الأغراض الثانية. تعالي لولو. أوه هذا ماما مرة تحبه. نجيب هذا الماما ونجيب هذا بعد. يلا ها. أخذتي أنت؟ وش أخذتي؟ لا خلي هذه أغراض الناس، أنت ليش تاخذينها؟ يلا. أول ما شفناها حسبناها صدق. تعالي تعالي لولو، لولو هنا، هنا حلاوة، هنا حلاوة. ها اصبري اصبري، هنا حلاوة. لا، لا هنا ما في، ممنوع الحلاوة هذا، ممنوع. ياوي. شوفوا تحبه. لولو لا مو كذا، مو كذا. تعالي. أجيب التوتو حلاوة مصاص. توتو تحب هذا الشيء، أنا راح أجيب لها هذا وراح أحطه هنا. وش تبين؟ هذا لا ممنوع. أنا أحبه. حتى لو تحبينه هذا ممنوع. تشوف هذه تاخذها. خلاص. طيب وين ناخذ بعد؟ نبي ناخذ حلاوة مصاص ثاني. شوفوا هذه طالعة، شايفين الحلاوة اللي طالعة غريبة هذه، حلاوة طالعة. حلاوة ثاني. ناخذ الحلاوة هذا. هذا مرة. لا هذا لولو حلو ولا لا؟ جربناه قبل. لولو حلو هذا؟ حلو ولا لا؟ اللي قبل. خلاص أخذت أنا واحد، أخذت واحد. لا رجعي رجعي رجعي. أخذت واحد. انتبه انتبه لا يطيح. لولو هذا حلو ولا لا؟ اللي قبل عندنا. حلو. حلو ولا أغيره؟ نغيره. طيب، وش نجيب؟ ناخذ. يلا اختاري انت، يلا. عشان ما تقولين بابا انت انت انت. ها حلو كولا. هذا حلو كولا لولو. وين؟ تحبينها انت؟ هذا هذا. إيه، حلوة. صح؟ هذا حلو كولا، شايفينه؟ المتابعين. شوفوا لولو تقولون متابعين، تبي تعطيكم حلاوة. بابا، والله أبي هذا. لا تبين المتابعين يتوسطوا لك ها؟ لا ما راح اخذها، لا. تبي تعطينها متابعين صح؟ إيه. يلا اعطيهم متابعين، يلا طلعي. أوه، طلعت هذا بكبره. لا يا لولو، شايفين؟ لازم نركب هذا هنا. نشوف لولو شو اخذت. خلاص يلا خذي، يلا مسموح لك الاثنين هذه بس. تاخذين شيء ثاني نفس الجلي؟ لا ممنوع. زين بس هذا تاخذينه، يلا حطيه. شوفوا. لا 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 ما تغيرينه خلاص، بس اثنين. لا بس اثنين. أغيره. لا ما تغيرينه، لا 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 يا حبيبتي، لا لا ما تغيرينه، إذا غيرتيه أرجع أغراضك كلها. خلاص يلا خذي وأشوفي. خذي واحد. أبي اثنين. شوفي ضحكيني وخليك تاخذين واحد. ليه؟ يلا، يلا لا، أنا بس اثنين. يلا ضحكيني. يا طيب ضحكيني ولك اثنين، يلا. يلا ضحكيني، كيف تضحكيني؟ يلا كيف؟ كيف اضحك انا؟ يلا بسرعة، إيه يلا يلا ترقصين؟ لا يلا ضحكيني، ما ضحكت. يلا بسكت. يلا خلاص خذي اثنين. يلا هذا وهذا حلو. ايوه ولا حلو. يلا هذا دونات. دونات؟ ايه هذا حلو. يلا خليه. هذا التوت، هذا خلاص. يلا خلاص الحين نجيب اغراض الماما. نبي ناخذ فشار الانوس صح؟ النوس يحب الفشار اللي زي كذا، شايفينه؟ زي هذا وزي وشو؟ هذا والله يا الفشار قديم، طعمه والله حلو. ها تحبين هذا؟ ناخذه؟ يلا خذي لك فشار. هذا حار، حار هذا ترى، حار حار. هلا حار. طيب ما هي مشكلة، ناخذ لك واحد. هذا لازم اخذ واحد. وشو لولو؟ يلا بس وقفي وقفي وقفي، ناخذ فشار السعودية. هوبا كنسلنا فشار. اصبر اصبر، بناخذ فشار النوسي. وين هذا؟ هو الفشار اللي يحبه النوسي، بس مو بحار. ها لا مو بحار، الا والله حار، طلع حار هذا، طلع حار. اصبر يا بابا، اصبر اصبري، كله حار هذا. تعال اصبري يا حبيبتي، تعال اصبري عشان ما ازعل عليك. اصبري، نبي ناخذ فشار. وين الفشار؟ هذا هو، شايفين؟ هذا هو البارد. خلاص لولو لولو، لا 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 لا، تبي تجربين هذا؟ والله هذا أول مرة أشوفه. يلا حطي، نجرب. جربنا كيس، نبي نجرب حبة حبتين. حلو. إيه حلو. شوف حتى داخل. أها داخل، شوف منين جابته لولو، طلعته من داخل. يلا تعال. يلا خلصنا؟ تعال. اصبر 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 اصبري، تعالي تعالي تعالي. ها وشو؟ لا خلاص خلصنا يا لولو. يلا هذا ايش؟ هذا حلاوة. يلا خلاص مشينا لولو. يلا بابا لا يلا خلاص يا حبيبتي. نسوي. طيب يلا. اوه نبي نشتري عصيرات، نبي نشتري هذا واحد، ونشتري حليب شوكولات وحليب فراولة. شايفين؟ بس هذا اللي نبي نشتريه. لولو شوف وين راحت. لولو راحت هنا. لا شعر بنات ما تاخذينه. شوف شوف شعر بنات. ايش شعر بنات؟ انا اخذ شعرك واكله. شعر انت، شعرك شعر بنت. يا رجعي. تضحكين ها؟ بابا وين اختار؟ وانت تختارين؟ ما ادري عنك. ابي مارشميلو. لا لا مارشميلو خذي هذا صغير. يلا. انا ابيها. لا خلاص صغير. يلا خذي واحد وامشي. يلا. بابا انا بختار كل الاشياء. يلا حبيبتي. كل الاشياء انا ابيها. يلا خلاص يا حبيبتي يلا. بابا كل الاشياء؟ لا ممنوع كل الاشياء. خلاص خذي واحد يلا. واحد توت واحد لك. يلا واحد لك واحد توت. يلا شاطرة ما تنسين اختك، شاطرة حبيبتي.